عنابي، رئيس جمعية حي كريم القاسم وضواحيها. الحريق هذا démarra حوالي 5:15، بدا منا premier étage. كاين ناس يقولوا شراره كهربائيه، وكاين اللي يقولوا رموا بونتا من الفوق وين tuyau تاع الغاز حبط، حكم في ال premier étage وطلع طلع الحق حتى ال deuxième. حنايا سونلغاز عيطنا لهم زوج سوايع ما جاوش، بطاو باش جاو. الحماية ساعة ونص باش جات، عندهم siège هنا كيما وقنوني، وكان جاو بكري ما كانش يصرا، ما تطلعش. كانت حاصله هنا premier étage، ضربت نص ساعة وهي في premier étage. الحمد لله les familles ما كان حتى، كيما نقول لك، ما كان حتى blessé. طلعنا قبل ما يجي الحمايه، طلعنا خرجناهم كاع من الديور، خرجت لهم كاع النار في الديور. الحمد لله، كيما يقول لك، على الساعة ساعة ونص لحقوا الحمايه، وكما راكم تشوفوا راهم كيما نقول لك يخمدوا كي يطفيو 11 étages، الحق premier étage حتى 11 étages الحق. وسونلغاز وعلاه بطاو ما على بالناش. قال لك حنا قال لك باش يزقونا تاع la permanence، ما زقاولناش، ضربوا زوج سوايع الى ثلاثه، هذا وين جاو غلقوا الغاز، وما على بالهمش كاع وين الغاز وين جاي، ما على بالهمش كاع. والحماية قال لك حنا باش ندخلوا روحنا والغاز وال électricité، كيما نقول لك داروا الحومه، يعطيهم الصحة الناس الحومه داروا اللي عليهم، طلعوا كيما نقول لك خرجوا كاع les familles، النساء العجايز وكاع. وكما نقول لك حنا نطلبوا من السلطات المحلية تشوف هذا المشكل هذا. نعيطوا الحماية زوج سوايع، نعيطوا سونلغاز زوج سوايع، ورانا في العاصمة ما فهمناش واش كاين هكذا خويا. الشرطة قال لك الحماية راهي sur place، كاين incendie في البايرو. جينا هنايا عندنا siphon هنايا، عرينا عليه نويناه، on a maîtrisé، on a maîtrisé. حنا درنا واش قدرنا. الحريق منين جا؟ منين جا؟ الحريق راه الناس راه تقول لك court-circuit، حنا مازلنا دوك حتى الغدوه ان شاء الله باش نشوفوا الحريق هذا منين جا. بصح بطيتوا جيتوا على ثلاث سوايع باش جيتوا، عيطنا لكم ثلاث سوايع باش جيتوا. رانا في العاصمه، في العاصمة باش تجي على ثلاث سوايع سونلغاز عيب، عيب باش تجي. رانا في 2013 باش تجونا على ثلاث سوايع، وكان جيتوا ما تطلعش 11 étage électricité والغاز. حنا نحملوا المسؤولية سونلغاز، هما الاولين مسؤولية تحملها سونلغاز. ضربوا ثلاث سوايع ويش يجوا، باش يجوا يخلصوا. خويا الله ينورك، درنا معاك خليه يهضر ثاني. و les victimes كاين؟ نعم victimes. حنايا جينا عندنا siphon هنايا شغل مقلوب، لازم حنا عندنا siphon باش نستلو le robinet d'arrêt تاع l'aéroport، فهمت؟ ولازمنا نوايوه باش نميتريزيو حنا le service gaz، ال service électrique. l'urgence كيما دوكا ما عندوش الغاز ولا وقتاش la durée شحال؟ non، غدوه حنا ان شاء الله نجيو vérifier واش كاين في la scie، في la colonne montante، les branchements، واش نتقاش واش ما نتقاش في الغاز هذايا، فهمت كيفاش؟ ومن بعد نعاودو نرجعو الغاز، si c'est bon نعاودو نرجعو الغاز للناس normal، هذا ما كان. و les blessés؟ كاين les blessés، ومات لهنايا عمي احمد الله يرحمه. هذا الحريق هذا؟ في الحريق هذا، parce que انا كنت لهنا في deuxième étage وين تحرقت. طلعنا من بعد عيطنا لهم، ضربوا ساعة ونص، بدات تطلع تطلع طلعت حتى ال 15 هو 15 étage. مات ما تحرق ولا شغل asphyxie ولا حاجة؟ ما على بالناش دوكا كيف صارت، على بالنا بلي مات كدايا، وكاين des blessés هم مليحة، كاين les blessés. طلع مسكين يسلكهم، ما جاوش، كي ما جاوش طلع يسلكهم، مسكين راهم مريض.